السلام عليكم، نتمنى تلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحه والعافيه. في هذا الفيديو هذا جيت غنشارك معكم آلة غسيل الاواني اللي كنت خديتها من بيم هذه مده، وبحكم تجربتي كنصحكم بها. هاد الآلة كيف ما كتشوفوا عندها الطاجيره هذه اللي كيكونوا فيها هنا، تقدري تصفي فيها الكيسان وحتى الطباصل. وهادوك البلاستيكات اللي طوالين كيداروا فيهم المعالق اذا كانوا معالق قلالين، واذا كانوا عندك تارين كديريهم في هاد البلاصه هذه. الا كانوا قلال كتكتفي بهم الفوق، وهذه كتخوي داك ليسباس فين ديري معن اخرين، يعني داكشي اللي كبير. هاد البلاصه فين كنديروا الملحه، وهنا فين كيكون الماء. وعندنا هاد الفرفارات ضروري من نعمروها بالاواني. انا غادي نعاود نشرح لكم ملي غادي نعمرها. كندوروها بحال هكا حتى ما كتكونش كتشد حتى شي حاجه، ضروري يكونوا ليبر. هادوك هما اللي كيرشوا الماء بالنسبه للفوق وحتى لتحت. وهنا فين كنديروا الصابونه، وهنا بطبيعه الحال الليكيد الملمع اللي كيلمع لينا الاواني ديالنا. دابا غادي نوريكم البروغراماسيون ديالها. كاين عندنا من 30 دقيقه وانت طالع 50 60. انا كندير بروغرام ديال 50 دقيقه هو هذا. وعندنا كتشعل لينا بالاحمر ملي كتخصنا مثلا الملحه ولا كيخصنا الليكيد الغانساج كتعلمنا بالاحمر. هي اصلا كتشعل لي بوطون كاملين بالاحمر، ولكن ملي كتكون ناقصانا شي حاجه كتشعل. هذه هي لا مارك كيف كتشوفوا. انا شعلتها ولقيتها خاصه الملحه. كيف شفتوا ها نتوما كتبان لو سيل ناقصه، هي هذه. دونك دابا غادي نعمروها بالملحه. الملحه ما كتعمرش يعني في كل غسله، ولا كتعمر يعني تقريبا واحد شهرين 3 شهور عاد كتعمريها. يعني كناخذ هذا الساشيه ديال 2 الكيلو كنقسمها على 2 المرات. هنايا كيعمرها الزوج ديالي بالاستعانه بواحد القرعه ديال البلاستيك اللي قسمها على 2، وكيعمرها هكا كتجي ساهله باش تعمر. كيف كتشوفوا ملي كتدخل الملحه راه كيخرج الماء اللي كاين تما. في الاستعمال اول مره من يلاه كتشريها كيخصك ضروري تعمريها هنا بالملحه وتعمريها حتى بالماء. في اول استعمال انا ما كنتش عارفه، عمرتها غير بالملحه ما عمرتهاش بالماء. المهم خدمات عادي. شنو بغيت نقول لكم عاوتاني؟ يعني كتعمروها بالملحه في اول حاجه. وداك الليكيد دابا نوريه لكم ديال الملمع اللي كنقول لكم. هادو ضروري خاصهم يكونوا يعني حتى كتعمر كتاخد القياس ديالها. عاد تقدري تبقاي تغسلي فيها ديال اليومي، كديري غير ديك الصابونه باش كتغسلي، هي اللي كل فيما كل غسله كديري فيها ديك الصابونه. اما هادو ضروري يكون فيها، يعني ملي كينقصوا راه كتريكلامي كتشعلك لا بوطون ديالهم بالاحمر. هذه هي الملحه كتكون فيها 2 الكيلو، وحنا كنعمروها كنديروا فيها كيلو، هي كتحتاج كيلو. ها هي كي دايره باش تعرفوها كي كتكون. يعني نتوما تشوفوا لا مارك اللي بغيتو، انا كنقول لكم هادو اللي عندي، يعني هادو هما اللي استعملتهم في اول مره وبقيت كنستعملهم. هذاك هو الليكيد، وهذا ديك الصابونه اللي كنغسلوا بها. كاينين فيهم لي مارك، انا كاين عندي هذه. انا نوريكم الشكل ديالها، وكاين شكل اخر. هذه كتكون بحال هكا، يعني كل وحده كتجي في ساشي. وكاينه هذه اللي كتستعمليها كيكون فيها الصابون وكيكون فيها حتى الملمع، يعني بحال 2 في 1. كتكون في الثمن ديالها اغلى من الصابونه الاولى. هنا عمرت الماكينه ديالي بالماعن كيف كتشوفوا. هادو باقيين عاد غادي نغسلهم. هانتوما كندير زلايف، طباصل صغار، كندير كيسان اللي عندي كنديرو، يعني ما عندكش مشكل، غير الحاجه خاصها تكون شاده بلاصتها. وهنا لتحت كندير داكشي الكبير، طباصل الكبارين، كساران، مقالي. ها هي الماكينه ديال العصير، يعني اي حاجه عندك تقدري تغسليها.
ها هما الفرفارات اللي كنت قلت لكم عليهم. ضروري ما غادي تدوريها حتى تشوفيها ما لاصقه في حتى شي حاجه، يعني ما كتخبط في شي حاجه اللي غادي تحبسها ما تقدرش تدور بحال هكا، يعني الفوق والتحت صافي حتى كنتاكد بانها كدور مزيان. صافي وكنغسل الماعن ديالي. هنا غادي ناخذ صابون اللي قلت لكم ها هو الشكل ديالو، هو اللي غنغسل به اليوم. البلاصه فين كنديروه صافي كنحطها بهذه الطريقه هذه وكنسد، وهذه اللي حداها هي فين كدير الملمع، راه ديجا كاين. صافي وكنسدها. صافي وكنشعلها. انا هنايا كنختار 50 دقيقه كيف ما سبق قلت لكم. صافي وكنضغط عليها. صافي هنا كتبدا كيف كتشوفوا، ها هي كتعطيك دابا جات اللافاج. صافي غادي نخليها حتى تكمل وغادي نرجع معكم. هانتوما كتسمعوا الحس ديالها ملي كتجر الماء. كيف كتشوفوا ها هي سالات الغسيل، عطاتنا هنايا فان. صافي غادي نطفيها وغادي نحلها. ملي كنحلها راه كيطلع واحد البخار سخون، كنخليوها واحد شويه على ما كيبردوا دوك الماعن وعاد ناخذوهم يعني. هانتوما كيف كتشوفوا كي كيخرجوا زوينه الصراحه، كتنفعني بزاف. كنصحكم تجربوها. الثمن ديالها كيكون ما غاليش، تقريبا 2200 درهم، هذا هو الثمن ديالها. وهذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل وعطيتكم معلومات على هاد لا ماشين هادي. كنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.